ما أدري، كأنما الشيخ سألها: أتقبلين أن يكون فلانا زوجا لك؟ فأجابت: عاشقة عاشقة وما أقبل بواحد غريب، شيخنا ومعشوق كل ناس وهلي، أنا أحب القبل لا أطلب. يقول: هاي بعد الروح أمري تدللي، شيخنا الما يقرأ دمعاتك غشيم، شيخنا الما يقرأ دمعاتك غشيم، وانا مغصوب على واحد مو الي، تريد اوافق واقبل اتزوج واقول واصرخ بصوت الفرح صار وبلي. كنت تكتب بالعقد اسم العروس، وبعد كنت تكتب بالعقد اسم العروس وتكتب العريس.